الحمد لله على الآلاء، والشكر له على النعماء، وأستغفره وأتوب إليه في السراء والضراء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرض والسماء، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله خاتم الأنبياء، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأصفياء وأصحابه النجباء والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسار على نهجهم من أهل الهدى والاقتداء. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله رحمكم الله، واعلموا أن من عظم رجاؤه اشتد طلبه، ومن عظم خوفه اشتد هربه، ومن حسن ظنه حسن عمله. والسلاح سلاح العقل وليس سلاح اللسان، والقوة في الصمت وليس في الكلام، والمرء لا يملك إسعاد كل الورى، ولكنه يملك عنهم كف الأذى. وشر الناس منزلة عند الله يوم القيامة من تركه الناس اتقاء شره، ولسوف ترحلون ويبقى الأثر. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. أيها المسلمون، تتعلق النفوس البشرية بمعرفة المستور من الغيب، وتهوى الأفئدة الاطلاع على المجهول من المستقبل، حتى تعلقوا بالمنجمين والرمالين والكهان وأبراج الحظ، فضلوا وأضلوا إلا من رحم الله. وفي الحديث: من أتى كاهنا أو عرافا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد، رواه أحمد والبيهقي. ويقول الطحاوي رحمه الله: فمن رام ما حضر عنه علمه ولم يقنع بالتسليم فهمه، حجبه مرامه عن خالص التوحيد وصافي المعرفة. معاشر المسلمين، وفي مقابل هذا تأتي الرؤيا الصادقة والرؤيا الصالحة لتكون جزءا من 46 جزءا من النبوة، كما صح بذلك الخبر عن الصادق المصدوق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وأصدق الناس لهجة في اليقظة أصدقهم رؤيا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لأصحابه: هل رأى أحد منكم الرؤيا؟ قال: فيقص عليه ما شاء الله أن يقص. قال الحافظ النووي رحمه الله: وسؤالهم أي الصحابة محمول على أن يعلمهم تأويلها وفضلها، واشتمالها على ما شاء الله من الإخبار بالغيب، قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: فيه الاهتمام بأمر الرؤيا بالسؤال عنها وفضل تعبيرها. ويقول ابن القيم رحمه الله: الرؤيا أمثلة مضروبة يستدل بها الرأي بما ضرب له من المثل على نظيره، ويعبر فيه إلى شبهه، ولهذا سمي تأويلها تعبيرا. ويقول الشيخ ابن سعدي رحمه الله: وعلم تعبير الرؤيا من العلوم الشرعية، وهو داخل في الفتوى، لقوله سبحانه في قصة يوسف عليه السلام: وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب. ومن هنا أيها المسلمون، فإن علم تعبير الرؤيا علم شرعي بضوابطه الشرعية، دلت النصوص على صحته،
فلا يجوز الإقدام على تعبير الرؤيا بغير علم، فالرؤيا فتوى لا يتحدث فيها أحد إلا بعلم. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي. وسئل مالك رحمه الله: أيعبر الرؤيا كل أحد؟ قال: أبي النبوة العبد. أيها المسلمون، والرؤيا على 3 أنواع. الأول الرؤيا الصالحة، وهي من الله، وجزء من 46 جزءا من النبوة، وهي رؤيا حق وبشرى صدق. أخرج البخاري رحمه الله من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأى أحدكم رؤيا يحبها فإنما هي من الله فليحمد الله عليها. الحديث. والرؤيا الصالحة تسر المؤمن وتعجبه ولا تغره، فهي باعث خير وطمأنينة إذا وافقت الحق والشرع. والرؤيا الصالحة يستأنس بها ويستبشر ولا يستند إليها. ويقول ابن عبد البر رحمه الله: الرؤيا الصادقة التصديق بها حق، وفيها من بديع حكمة الله ولطفه ما يزيد المؤمن إيمانا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. فالرؤيا الصادقة من المبشرات الباقيات، المبشرة بالخير والمنذرة عن الشر. وقد قال عليه الصلاة والسلام: لم يبق بعدي من النبوة إلا المبشرات. قالوا: وما المبشرات؟ قال: الرؤيا الصالحة. أخرجه البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. ومن أراد أن تصدق رؤياه فليتحرى الصدق وأكل الحلال والمحافظة على أوامر الله واجتناب نواهيه وليكثر من ذكر الله. معاشر الإخوة، وإذا رأى المسلم ما يحب فليحمد الله وليستبشر بها ويخبر بها من يحب من أهل وده وأهل العلم والفضل والنصح. فالعالم يعبره على الخير ما أمكنه، والناصح يرشده إلى ما ينفعه ويعينه، والحبيب إذا عرف قال وإذا جهل سكت. ولهذا قال يعقوب ليوسف عليهما السلام: قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. قال العلم: وهذه الآية أصل في أن لا تقص الرؤيا على غير شفيق ناصح ولا على من لا يفهم التأويل. في الحديث: إذا رأى أحدكم رؤيا فلا يحدث بها إلا عالما أو ناصحا. وفي رواية أبي رزين العقيلي رضي الله عنه: ولا تحدث بها إلا عالما أو ناصحا أو لبيبا. في رواية: لا يقصها إلا على واد أو ذي رأي. أيها المسلمون، والنوع الثاني من الرؤيا رؤيا من الشيطان. وقد جاء في خبر الصحيحين من حديث أبي قتادة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الرؤيا صادقة من الله والحلم من الشيطان. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الرؤيا 3: فرؤيا حق، ورؤيا يحدث بها الرجل نفسه، ورؤيا تحزين من الشيطان. أخرجه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. فإذا رأى المسلم ما يكره فليستعذ بالله من الشيطان 3 من شر ما رأى، وليبصق عن يساره 3، وليقم فليصلي، وليتحول عن جنبه الذي كان عليه إلى جنبه الآخر، ولا يحدث بها أحدا. أخرجه البخاري رحمه الله من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأى أحدكم رؤيا يحبها فإنما هي من الله فليحمد الله عليها
وإذا رأى غير ذلك مما يكره فإنما هي من الشيطان، فليستعذ بالله من شرها ولا يذكرها لأحد فإنها لا تضره. والرؤيا المكروهة والمفزعة لا ينبغي تأويلها ولا الحديث عنها. أيها الإخوة، النوع الثالث حديث النفس، وقد جاء في حديث أبي هريرة السابق من قوله صلى الله عليه وسلم: وإن منها رؤيا يحدث بها الرجل نفسه فيكون في اليقظة مشغولا ببعض أموره، إما مشكلات في السوق أو في العمل أو في الدراسة أو في الأسرة أو غير ذلك من شؤون الحياة. فإذا أوى إلى فراشه رأى في منامه ما يتعلق بهذه الأمور، فهذا من أضغاث الأحلام كما يقول أهل العلم. وبعد حفظكم الله، فتعبير الرؤيا وتفسيرها اجتهاد يحتمل الخطأ والصواب، ولا ينبغي الجزم وبالقطع بتعبير المعبر. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر رضي الله عنه حين عبر الرؤيا: أصبت بعضا وأخطأت بعضا. ومن آداب المعبر أن يكون ذا نزاهة وأمانة وصدق وعلم راسخ وحسن سيرة ومسلك سديد وطريق حميدة. ولا ينبغي سؤال الجهال ولا من قل علمه أو ضعف دينه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. نفعني الله وإياكم بهدي كتابه وبسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ذي الفضل العظيم والخير العميم. أحمده سبحانه وهو الجواد الكريم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا الله ورسوله بالمؤمنين رؤوف رحيم، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه كانوا على الحق والهدى المستقيم والتابعين وتبعهم بإحسان وسلم أعظم تسليم. أما بعد، أيها المسلمون، الرؤيا ليست مصدرا للتلقي ولا للتشريع ولا للتحليل ولا للتحريم ولا تثبت بها الأحكام. فالله سبحانه قد أكمل الدين والوحي قد انقطع، ومحمد صلى الله عليه وسلم لم ينتقل إلى الرفيق الأعلى إلا وقد بلغ البلاغ المبين. يقول الحافظ النووي رحمه الله: لو كانت الليلة 30 من شعبان ولم يرى الناس الهلال فرأى إنسان النبي صلى الله عليه وسلم في المنام فقال الليلة أول ليلة من رمضان لم يصح الصوم بهذا المنام، لا لصاحب المنام ولا لغيره. ألا فاتقوا الله رحمكم الله، واعلموا أن الكذب في الرؤيا كبيرة من كبائر الذنوب، لأنه كذب على الله. أخرج الإمام أحمد في مسنده والبخاري في صحيحه وغيرهما عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أفضل الفرى أن يري عينيه ما لم يرى. في صحيح البخاري رحمه الله من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من تحلم بحلم لم يره كلف أن يعقد بين شعيرتين ولن يفعل. وفي رواية أن يعقد بين شعرتين. يقول الطبري رحمه الله: وإنما اشتد في هذا الوعيد مع أن الكذب في اليقظة قد يكون أشد مفسدة منه. قال لأن الكذب في المنام كذب على الله، أنه أراه ما لم يره، والكذب على الله أشد من الكذب على المخلوقين.
هذا وصلوا وسلموا على الرحمة المهداة والنعمة المسداة نبيكم محمد رسول الله، فقد أمركم بذلك ربكم، فقال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وفضلك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أيد بالحق والتوفيق والتسديد إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين، وفقه لما تحب وترضى، وخذ بناصيته البر والتقوى، وارزقه البطانة الصالحة، وأعز به دينك، وأعلي به كلمتك، واجعله نصرة للإسلام والمسلمين، واجمع به كلمة المسلمين على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم وفقه وولي عهده للحق والهدى وكل ما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم احفظ وانصر جنودنا ورجال أمرنا المرابطين على حدودنا وثغورنا. اللهم أيدهم بتأييدك وانصرهم بنصرك. اللهم سدد سهامهم وآراءهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم كن لإخواننا، اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك. اللهم ارحم ضعفهم واجبر كسرهم، واجعل دائرة سوء على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم احفظ المسجد الأقصى شامخا عزيزا إلى يوم الدين بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم احفظنا من شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار. ربنا آتنا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.